تم تعديل جي دي ام جراند 7 اكس 7 على نفس مرايتها، المراية عادة المراية ده كده فتح كده قفل، وادي الجنب التاني اهو كده فتح وكده قفل. وكودناها على البصمه بتاعتها كده، البصمه اهي كده هنا قفلت اهي وكده فتحت. وعملنا لها هنا زرارها، الزرار الاصلي بتاعها اهو، ده الزرار الاصلي اهو كده قفل، ادي الجنب اهو، ده زرارها الاصلي اهو كده فتح، ادي الجنب التاني اهو. مش عايزين ننسى بس ماشي. وبرضه ارجع اقول المواتير الراكبه فيها شمال يمين شمال يمين اهي وكده قافله اهو كده ما قفلتش، كده قفلت وكده فتح. نشكر بقى الباشمهندس جاي لنا مخصوص المشوار ده يعني، وكده فتح. وعليك يا حاج خالد. يلا مع تحيات الخواجه.